العلمة مسكرة. هذا ثاني في الحشيشية ماتوا له 5 اللي ماتوا اخوتي هذو ماهمش نعاج، والله غير عيب، اقسم بالله غنتعسوا. سيد محروق قلبه، مرته بنو، مرت بنو وبنته وبنو وبنو الصغير مسكين اللي قعد له او في السبيطار، ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله. ناس الصيف ارواحوا نعوضوه شويه. وخالتي شوف دار ساكن في ترنيت، هاي ارض ساكن في ترنيت، زوج شنابر، ما قدرتش نصور لك جنازه، ساكن في ترنيت. ارواحوا خاوتي، طوبه طوبه ونبنيو له دار ونفرحوه مسكين برك، نمسحوا الدمعه هذه برك اخوتي. قال لي مسكين يستكفى بهم هو بن الصغير اللي قعد، واجركم عند ربي سبحانه وشوفوا فيها. ارواحوا عظموا له الاجر، ومش حتى نقول لكم ارواحوا عظموا له الاجر، تكونوا السلطات رايحين الكل، ناس بيت تصور وتدير في les lives او عيب عليكم، الكبر اللي بيت تصور بها كاع تدخل ليها جنازة الفرقان، لا حول ولا قوة. والله هذا شيء مؤسف والله. خالتي نضامنوا معاه، نبنيو له دار، فرحوه، خلينا نروحوا على روحنا، اجركم عند ربي ان شاء الله، وربي يرحمهم ويوسع عليهم، وادعوا لهم اخوتي. هذا غير ولاد quartier واقفين معاه، نتمنى الجزائر الكل تقف معاه اخوتي. السلام عليكم. ان شاء الله.